السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بسم الله، هنبدأ وصفة النهاردة. هنعمل الممبار، اول تفريزات شهر رمضان الكريم. ربنا يبلغنا رمضان يا رب واحنا جميعا بخير. هنبدأ دلوقتي. اقول لكم المقادير لكل كيلو ممبار: نص كيلو بصل، كيلو طماطم، 3 حبات فلفل رومي او حار حسب رغبتك، 3 خضرة مشكلة شبت كزبرة بقدونس، 3 معالق كبار صلصة، ربع كوباية زيت، معلقة سمنة بلدي كبيرة بتفرق جدا في الطعم. للتوابل: بهارات لحمة، ملح، بابريكا، فلفل اسود، كزبرة ناشفة، مرقة لحمة. تمام. دلوقتي زي ما انتم شايفين البصل حطينا عليه التوابل، ندعكم جدا كويس جدا مع بعض. تمام. بتفرق جدا الخطوة دي في الطعم زي ما انتم شايفين. دلوقتي هينزل بالرز. لكل كيلو ممبار نص كيلو رز. بيفرق برضو حسب حجم الممبار ايه. تمام. زي ما انتم شايفين دلوقتي هننزل بالخضرة. برضو الخطوة دي نديها حقها كويس جدا في التقليب، لان كل مرحلة من دي لما نديها حقها في التقليب كل طعم من الأطعمة اللي احنا حاطينها دي يعني بتطلع نكهته كده في الخلطة، فبتبقى طعمها تحفة. تمام. هننزل بالطماطم. الطماطم دي احنا مدغدغينها كده في الكبة، ولا من غير مية ومن غير اي حاجة. هي لوحدها كده دغدغة بسيطة كده في الكبة. احنا عايزين يبقى فيه قطع طماطم صغيرة. دلوقتي هننزل بالصلصة. دي معجون صلصة 3 معالق كبار. ده فلفل رومي وفلفل احمر، حابة تحطي حار تمام، يعني دي حسب رغبتك. دلوقتي الخلطة بقت جاهزة معانا. بناخد بقى من الخلطة دي في طبق كده خارجي، علشان ما نبهدلش طبعا الخلطة كلها وينزل فيها مية من الممبار. مهما كنتي مصفياه هينزل برضو مية. فالخلطة دي كده بتفرق وبتبقى يعني انضف يعني. دلوقتي بوريكم طريقة الحشو. بنجيب الصباعين كده ونقلب اول الممبارة، ونحاول نحشي بالطريقة اللي انتوا شايفينها. طريقة سهلة جدا وسهلة. طريقة سريعة وسهلة وبسيطة زي ما انتم شايفين. وكل طبعا شوية كده ننزل الرز لتحت. طبعا ما نملاش الممبارة للآخر عشان يعني ما تفتحش مننا في السلق، او مثلا يبقى الصباع مكبوس زيادة عن اللزوم. لا، احنا بنبطط كده زي ما انتم شايفين. الممبارة تبقى كده بالظبط زي ما انتم شايفين. طبعا بنشيل الرز الزيادة من عليه علشان تبقى ما يخرجش رز يعني بره كتير ويلزق بقى في قعر الحلة. فاحنا في غنى عن الحاجات دي كلها، فاحنا من الاول كده نشتغل على النظافة والدنيا تبقى احسن وتبقى ظابطة معانا ان شاء الله. انا بحشي معاكم تاني اهو. موضوع سهل خالص. يلا ابدأوا بقى ان شاء الله. هاتوا الممبار وفرزوه، لان احنا دلوقتي في رجب، فشوية كده هتلاقي الممبار ده اسعاره بقت خرافية داخل اعياد اخواتنا المسيحيين، وبعديها رمضان. فطبعا الحاجة هتغلى، فنبدأ ان شاء الله واحدة واحدة كده، ما نتقلش على نفسنا ونفرز حاجة حاجة. بس كده انا بقى هكمل باقي الحشو مع نفسي. هنا بقى في المية هنا بتاعت السليق حطيت بصلة، جزرة، ورق لورا، ورق لورا، فلفل اسود. بس كده سلقناه. قبل بقى الخطوة الأخيرة دي سلقناه. انتي بقى حابة تفرزيه، بتبدأي تحطيه في أطباق وتدخليه الفريزر لما يبرد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.